السلام عليكم ورحمة الله. حامدا ومسليا، أما بعد، كيف حالكم يا أصدقائي الأحبة والأعزة؟ أرجو أنكم بالخير والعافية من فضل الله تعالى. أنا فرح ومسرور جدا لأني سأبدأ سلسلة القصص الأدبية من اليوم، وجعلت قائمة التشغيل أي بلاylist لهذه القصص الأدبية، وسميتها تعلموا العربية بسماع القصص الأدبية، وأرجو أنكم تتمتعون بها كثيرا وتستفيدون منها استفادا كاملا. يا أيها المشاهدون والمشاهدات، هذا أول الفيديوهات لقائمة التشغيل هذه، وهذا الفيديو الأول أذكر لكم قصة قصيرة وهي قصة مضحكة، فاستعدوا للضحك. فهيا نبدأ. ذات مرة بعض من الناس يحاولون بقدر الاستطاعة أن يقبضوا ديكا من الديوك ليذبحوه ويأكلوه، والديك يجتهد اجتهادا كثيرا أن يهرب ويفر منهم لكي يحمي حياته من الهلاك بأيديهم، ولكنهم استمروا في قبضه، فما هو إلا زمن يسير حتى فاضوا ونجحوا في مرامهم، وفشل الديك فشلا كاملا. هناك كان يحضر شاب نشيط يشاهد هذا المنظر، فرفع صوته قائلا: بئس ما يفعل هؤلاء الناس. ثم خاطب الناس الذين يقبضون الديك: يا أيها الناس، أنتم شر البرية، أن الديك يوقظكم لصلاة الفجر وأنتم تذبحونه وتأكلونه، كيف تحكمون يا أيها الناس؟ فدهش جميع الناس وتحيروا ولم يجدوا جوابا، ولكن من حسن الحظ أحد من طلاب المدرسة العربية كان حاضرا هناك أيضا، وأنتم تعلمون علما تاما ألا يمكن السكوت لطلاب المدرسة العربية، خاصة في مثل هذه المسائل الخطيرة. فقام من مقعده وقال له: يا حبيبي، إن قولك حسن جدا، ولكن اسمع كلامي، أن الديك يوقظ الناس لصلاة الفجر فقط، ولكنه لا يصلي بنفسه أبدا، فلذا يذبحه الناس ويأكلونه. فضحك كل من حضر هناك وصفقوا له كثيرا. لا تضحك منفردا، بل اجعل الأصدقاء يضحكون بهذه القصة المضحكة. إن أعجبك هذا الفيديو قم بالإعجاب والتعليق والمشاركة، ولا تنسى الاشتراك في القناة. إلى اللقاء يا أصدقائي الأحبة بالقصة الأخرى. السلام عليكم ورحمة الله.